هجيب عمري من ليه؟ كتر الرد بتاعتي دي والوش بتاعتي دي. في ايه ياما انت نايمه مجعوصه كده ليه؟ نايمه ايه؟ انا امي فوتيه. يا حلاوتك يا ثانيه وانت لابسه التحجيبه الجميله دي، مين جايبها لك؟ امك. لا انا عارفه مين جايبها لك. انت مالك؟ انا عارفه جايبه البت صفاء ام سحلول. ايوه يا اختي. ام صفاء ام سحلول. شوفي يا عمتي ياما انا جايبه لك حاجه حلوه ومفاجاه. مفاجاه تفضحي ياما يا قلبي يا نني عيني من جوه. انت بتجيبوا مهدئات. قولي لها انا مش بجيب، كلها عره. انا حاجتي كلها عره. بس مش هي اللي جايبه يا سنسنه اللي جايبه عره. اكتم يا بيه خليني اعمل الفيديو. اعملي يا بيه. تعملي الفيديو على قفا مين؟ على قفا صفاء. عاوزه يا امي يا غاليه يا نني عينيا. شكلك مش امي والله العظيم، عشان بتعامليني. شفت انت انها تقطيع وقلتي ان انت مرات ابويا. بس يلا خليها عليا، ربنا شاهد وعالم. شكلك كده مش راسك ملانه ولا راسك فاضي ده مليانه متعمره. بصي جايبه لك حاجات حلوه ازاي. جايبه لك سوداني من اللي انت بتحبيه. انت بتحبيه. كتر خير. جايبه لك فشار. كتر خير. جايبه لك لب. وليه عصافير. انا ما باكلش لب عصافير. شايفاك عصفوره وبتغرد يا سنسن. النبي بعدها كده على دماغك. ايه يا سنسن كده يا سنسن؟ اهدي في ايه؟ بصي ام سحلول